السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير وبصحه وبسعاده وبسلام. النهارده فيديو جديد وحلقه جديده. توتنهام يدرس صفقه العمر بالنسبه لي ولريال مدريد بصفقه تبادليه. اعلن الصحف الانجليزيه ان توتنهام وريال مدريد بيعلنوا ان هم بيفكروا في صفقه تبادليه ما بين ايدن هازارد لاعب ريال مدريد الحالي ولاعب نادي تشيلسي السابق، والمخضرم المهاجم العالمي هاري كين مهاجم الدوري الانجليزي او مهاجم توتنهام ومهاجم منتخب انجلترا. توتنهام وريال مدريد بيفكروا ان هم يعملوا صفقه العمر في تبادل هاري كين بايدن هازارد كمبادله بيع حر. لسه في مفاوضات، هل في مقابل مادي من ريال مدريد عشان خاطر ياخدوا هاري كين، ولا هتبقى صفقة تبادلية كلاعب قصاد لاعب من غير ماديات؟ ده اللي هم واقفين عليه دلوقتي، او ده هو الحاجة الوحيدة اللي ناقصة في الصفقة. لكن هم الاثنين ما عندهمش مانع في ده يستغنى عن اللاعب وده يستغنى عن اللاعب، لكن هي الموضوع واقف لحد دلوقتي على الماديات، زي ما وضحت إدارة توتنهام ان هي ما عندهاش اي مانع وبترحب بان هي تبيع هاري كين لريال مدريد، وريال مدريد برضو ما عندهاش مشكلة ان هي هازارد يروح توتنهام. لكن الصفقة دلوقتي واقفة على الفلوس بس، او واقفة على امكانية البيع او امكانية التبادل، او اذا كان هيبقى فيه فرق مبلغ ما بين ايدن هازارد وما بين هاري كين. انا شايف ان هاري كين هيبقى تأثيره عالي جدا على ريال مدريد لو راح. ريال مدريد بيفتقد النقطة اللي في هاري كين دي، بالذات ان كريم بنزيما بقى شايل الفرقة تقريبا لوحده. يا رب تكون الحلقة عجبتكم واللي بنزله دايما يعجبكم. لو انت مهتم باخبار الرياضة وبكل اللي هو جديد في عالم الرياضة، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. نتقابل في فيديو جديد وفي حلقة جديدة الفترة الجاية ان شاء الله. اشوفكم على خير في قناتنا وعلى خبر جديد من اخبار الكورة. سلام.